خليهم يتزوجوا. شكون قال لك بان الراجل ما خصوش يبكي؟ شكون دخل لك هاد الفكرة بان الراجل خصو يبان قوي، ما عندوش مشاعر، ما عندوش احاسيس باش عاد يتسمى راجل؟ اين دستور خديتوها؟ اعتماد على اي دين طبقتوها؟ بارك علينا اجيال واجيال ناضت ناقصه حب وعاطفة بسبب هاد الافكار هادي. الراجل كيحق له يبكي، كيحق له انه يحط يديه ويقول انا عييت، كيحق له يعبر على المشاعر ديالو حتى هو. ما تخليهوش يكبت، حيت داك الكبت كيخرج في تصرفات وسلوكيات خايبة من بعد. ما تخليوش المراة تكره الراجل، داك المسميات ديال النرجسي المستبد. وما تخليوش الراجل يكره المراة دوك المسميات ديال المراة المادية. خلي الناس تتزوج، خلي الناس تكون اسره. بركة المشاكل المادية والاحداث اللي كنشوفوها دابا لنتيجة على تدهور القطاعات الاقتصادية والصحية والعلمية. بركة ما تنشروا افكار مغلوطة للناس وتزرعوا فيهم افكار اللي كتنفرهم من بعضياتهم. راه كنجنيو غير اللي زرعنا، نبنيو واحد المجتمع اللي مبني على الاساس ديال الدين ديالنا، المودة، الرحمة، النية. ما نعقدوش الامور اكثر ما هي معقدة. خلي الناس تتزوج.